هي صح ممنوع، بس قاعد ببيتك، ما لنا علاقة بيك، بس انت نازل عسكري وتسكر، يعني ما اعرف. مو هي المشكلة. هاي من أنا ما النائب أتذكر ويا من شو المحكمة. كنت سكرت، ما اتذكر. وزارة الداخلية لمركز عمليات. يا نعم. أبي. أخي شلون؟ الكريم، حاليا نداء بخصوص منتسب تابع الأمن الوطني، جهاز الأمن الوطني. نعم أخي الكريم، المنتسب نهاية هويته 57. نعم مالك، بس حاب استفسر بخصوص انه هل سجل دخول الموجة قبل 5 دقائق او اكثر؟ واضح مالك، اشكرك. سيدي نعم، زين، بشر. ربك ما مسجل دخول يعني، ولا بعره ولا الحمد لله، الحمد لله. بس والله يعني زين بالمحكمة ايش راح خوما يصير عليه شي سيدي، خوما انفصل، لان والله ما اتذكر انا المشكلة، والاخ رحم الله والدي جابني هنا وصحاني، بس ما سيادتك أتذكر أي مشكلة. الكاميرا طبعا موجودة هيانها سيادتك، كلها صورتها والشريط موجود بيها سيادتك. ما بيها مجال نحلها بيناتنا سيدي. هي التصوير موجود بعد، المحكمة هي اللي تفصل. سيدي بيها مجال، والله ما اعيدها بعد واكون تحت مراقبتك سيدي، لان والله انا لان يعني عندي 11 طفل، من اعيشهم يعني؟ والله اذا انفصلت بعد ما اروح اجدي بالشوارع. والله مشكلتك، عشان انت المفروض تحترم الرتبة اللي مطيها لك. مو النائب سيدي خليك اللي رشحك مكاني بالأمن سيدي، بس الوطني. خليك مكان. مطوني راتب الوحيد. وهذا مو سبب يخليك انه تروح تتعاطى أو تشرب مخدرات. ما اعرف. نعم هي سيادتك المشكلة المفروض ما يقدم أتذكر طلب، شنو سبب استقطاع الراتب، شنو هاي. هو لا قبل سيادتك يروح يسكر ويشرب وشايل سلاح ويمشي بالشارع. سيادتك حتى شفته بالشارع قاعد يهلوس بالحكي. سيادتك فرضا خطفوه، فرضا صح وخطفوه واخذوا من عنده معلومات تخص الامن مال الدولة، سيادتك هذا امن. والله صحيح، والله صحيح، والله ما تتكرر، بس اترجاك انه تمسح التصوير وتخليها بيناتنا احنا. والله ما تترجاني لي، أترجاك هذا سيدي. النائب هنا، يعني ما له علاقة. اترجاك سيدي، انا عسكري أترجاك. جندي عادي. والله يا أسهل مضيع مرة. بوجهك بصراحة، بس تعرف احنا عندنا نظام ونمشي فيه وملتزمين به. لا، اذا كرشة نخالفه وياك اللعبة. راح نخالفه ويا غيرك.